في الخريطة نرى جرينلاند أكبر من قارة إفريقيا، ولكن في الواقع ليست هكذا. إن جرينلاند ليست أكبر من قارة إفريقيا. جرينلاند هي جزيرة تقع في شمال المحيط الأطلسي، وتعتبر أكبر جزيرة في العالم بمساحة حوالي 2.166 مليون كيلومتر مربع. بينما قارة إفريقيا هي ثاني أكبر قارة في العالم بعد آسيا، بمساحة تبلغ حوالي 30.37 مليون كيلومتر مربع. لذا فإن إفريقيا أكبر بكثير من جرينلاند، سواء من حيث المساحة أو التنوع الجغرافي.